السلام عليكم ورحمة الله اليوم حسوي لكم حل جديد آه اللي هو الرز بالحليب أو هنا اللي يسموه في تركيا سوتلاش الأشياء المطلوبة يا حبايبي نص كاسة رز مكسر أو رز مصري كاستين مويه واحد فانيليا واحد لتر حليب ثلاثة ملاعق نشا وكاسة وأطباق أطباق ضد الحرارة أنا أقول لكم ليش ضد الحرارة وطبعا يبغالو كاسة سكر أو إنه تحطوا محلي أنا حط محلي ما حط سكر في الحقيقة أول شيء نحط الرز بعدين نحط الموية الموية مو شرط تكون مو شرط تكون الموية حارة موية عادية كاستين موية هاي الكاسة الأولى وهذه الكاسة الثانية نحطها هنا عشان الرز كله ينزل نولع النار على خفيف لين ما يستوي الرز يستوي الرز ويصير كذا مره لين زي زي رز السليق لازم يكون وهذا الرز تقريبا استوى تقريبا شايفين زي السليق زي قوام السليق لين صار وشرب المويه كله تقريبا اخذ ربع ساعة او تلت ساعة نحط الحليب دحين أمان. بسم الله الرحمن الرحيم وصب الحليب كله نخلي شويه منه دحين اوريكم ليش النار نقول تقريبا عشر دقائق نقلب نقلبه نقلبه نحط الفانيليا تقريبا ملعقة حلى ونحط السكر اللي هو كاسة كاملة سكر أنا هنا أحط محلي بس عشان لا تكون الوجبة دسمة والكالوري عالي لين ما الحليب يغلي بعد ما الحليب يغلي نحط النشا بدأ الحليب يغلي زي ما انتم شايفين بعد ما يغلي الحليب نحط النشا بس كيف هذا النشا حقنا نحط بقية الحليب في النشا إلا ما كبيناه كله نقلب النشا زي الناس عشان لا يدبك لا يلبك أو لا يصير كور كور جوة الحليب كمان نقعد نقلبه تقريبا عشر دقائق بس على نار واطي بعد كذا نصبه في الصحون وبعد ما فورنا السفلاش او الرز بالحليب لمده تقريبا عشر دقائق بعد ما حطينا النشا هنحطه في هذه الصحون زي ما قلت لكم هذا الصحون الفخار مو شرط انكم تحطوه في صحن فخار اهم شيء تكون الصحون مقاومه للحراره عشان بعد شوي نحطه في الفرن الله. وبعد ما صبينا الستلاش في كل محل سبناه كده لمده عشر دقائق عشان يربي طبقه قشطه فوقه والان نحط مويه لازم لازم نحط مويه في نفس الصينيه هذه لو ما حطينا مويه وحطيناه في الفرن زي ما هو هيطيش كله ويعدم المكان وما يطلع له طعم نعبيه مويه ونحطه في الفرن الى ما يحمر فوق واذا حطيناه في الفرن بس نشغل الجزء العلوي من الفرن وهذا الشكل النهائي حبايبي حق حلى الرز بالحليب او اللي نسميه احنا السوبلاتش بعد ما حطيناه في الفرن تقريبا ثلث ساعة او ربع ساعة وطلعنا بهذا الشكل وطبعا الرز بالحليب ما ينفع الا بال البندق المطحون ولا جاء تركيا في البحر الاسود في الهمس الكوي وذاق منه يجي يقول لي كيف الله احنا نسويه هنا يا سلام يا سلام وبالعافية ونشوفكم ان شاء الله في مقطع جديد